السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين. اليوم جبت لكم وصفه تاع les madeleines. هادو les madeleines تقدروا ديروهم كمشروع مربح، vraiment مربح للقهاوي ولا les supérettes، يعني المحلات، بالمقادير مضبوطة ووصفه بزاف بنينه وهايله، وراح يكون عليها الطلب ان شاء الله. ما كاش اللي ما يحبش هادو les madeleines simples كيما تاع الزمان، يجوا فيهم غير شوية السكر من الفوق، بلا les pépites de chocolat، بلا حتى حاجة. هنا جبت ثلاثة حبيبه تاع البيض بدرجة حرارة الغرفة، bien sûr يكون حجم متوسط. زدت معاهم كاس الا ربع تاع السكر، bien sûr نطلع مليح هذاك البيض تاعي مع هذاك السكر حتى يذوب لي هذاك السكر. هنايا تحبوا تخدموا بالخلاط اليدوي ولا الخلاط الكهربائي كيما درت انا. voilà، شوفوا حتى طلع لي ال volume تاع البيض تاعي. راح نزيد ندخل كاس الا ربع تاع الزيت، نقعد نطلع فيه شغل راني ندير في la mayonnaise. voilà، دوك باش نزيدو الكاس تاع الحليب. قبل ما نزيدو الكاس تاع الحليب، باش ما يحبطناش هاد البيض اللي طلعناه، نعطيكم واحد العفسة ديروها، هي بسيطة، la plupart تاع الناس يعرفوها، mais حبيت نقولها زعما اللي يحبوا يديروا مشروع و pour la première fois، voilà، باش تجيكم نتيجة يعني مضمونه. voilà، بعد ما كملت الكاس تاعي تاع الزيت، هنا عندي انا مبشور تاع الليمون، puisque جا الليمون الله يبارك هاد الخطرة، القارص ولا الليم، ça fait que normalement كامل البيوت الجزائرية عندها المبشور الليمون. كنت مخبيته في ال congélateur، sinon عوضوه ب la vanille ولا اي عطر تفضلوه. هنا جبت معايا الكاس الاول تاع الفارينه، ندخلو غير هكذا بال batteur يكون طافي. وعلاش ندخلو الكاس الاول؟ باش ما حبيتش ندخل directement الحليب باش ما يحبطليش هذاك القوام تاع البيض تاعي. voilà، جبت هنايا 15 غرام تاع خميره كيميائية، يعني paquet ونص تاع la levure. voilà، نديروهم مع الفارينه ونخلطوهم. نديرو الكاس الاول كما قال لك بداية، غير باش ندير هذاك الكاس تاع الحليب. بعد ما خلطته بال batteur كي كان طافي، نزيد نكمل نضربوه بال batteur وهو vraiment شاعل. voilà، ونروح ندخل الكاس تاعي تاع الحليب. شوف القوام تاعي تاع ال madeleine تاعي كيفاش جا، ونبدا ندخلو قلت لكم بالحليب غير بالعقل باش ما يطيحلناش هذاك القوام وتجيكم bien. voilà، طريقه سهلة وباينه، هذه الطريقة تاع الزمان، يعني les madeleines ولا تاع الزمان. اللي يحب الوصفة تاع الياغورت، يعني اللي نستعملوها بالعبر تاع الباطه تاع الياغورت، راني حطيتها في القناة تاعي، يعني درتها لكم، زينتها لكم ب la chantilly. تقدروا ديروها bien sûr بلا حتى تزيين. هنا نزيد الكاس الثاني، يعني قلت لكم درت مقادير مضبوطة، درت صافي زوج كيسان ونص تاع الفارينه. voilà، في كاس حليب، كاس الى ربع زيت، كاس الى ربع سكر، ثلاثة بيض، وهذا ما كان 15 غرام تاع خميره كيميائية. نروح نكمل نخلطهم بالخلاط الكهربائي تاعي. هنا تقدروا تنحيو الخلاط الكهربائي، تكملوا باليدوي عادي جدا. Voilà، حتى تنجانس كامل المكونات ويكون عندي الخليط تاعي جاهز باش نديرو في les moules. هنا les moules نعطيكم برك ملاحظة، انا استعملت les moules تاع سيليكون، هو من الافضل باش تجيكم نتيجة مليحة. يا اخي الصراحة je préfère هادوك les moules تاع الحديد تاع بكري اللي كنا نديرو فيهم les madeleines. انا عندي في الاول درت فيه هادو، واللي قعدوا لي درتهم في تاع les moules، eh ben les عفوا les moules تاع الحديد. eh ben النتيجة اللي كانت مليحة في les moules تاع الحديد. هادو تاع السيليكون تجي الحبة شغل مفتوحة بزاف، بصح تاع les moules تاع الحديد تاع بكري تجيكم الحبة طالعه و bien، يعني دوك تشوفوا الفرق بيناتهم، يعني النتيجة راح تكون واضحة بين les moules تاع سيليكون و les moules تاع الحديد. ودوك نعطيكم تاني سعر البيع، يعني اللي يبيعوه في المقاهي ولا اللي تبيعوه نتوما للمقاهي، يعني كيفاش تلقاوه ولا نتوما شحال تبيعوه له. Voilà، زدت هنا من الفوق فقط سكر، تقدروا هذا السكر تقدروا تستغناو عليه، يعني اللي يحب ما يدير حتى ديكور هدايا وما ديروش، يعني السكر ما ديروش. كاين اللي يحب قلت لكم هنا يدير les pépites chocolat كيما حبيتو. Voilà، شوفوا هنايا راح نوري لكم تاع سيليكون. طيبتهم bien sûr، سخنت ال four تاعي على 200 درجه، من بعد كي دخلتهم درتهم على 180 درجه. هنا ما حمرتهمش انا من الفوق، غير من تحت. شوفوا تحمروني تحت ومن الفوق في نفس الوقت، بصح. بصح كنت مشعله غير من تحت. دوك انا ال four تاعي جاي هكذا، شوفوا نوريكم باللي نتاكدوا باللي طايبين، normalement باينين، الله يبارك جاو ما شاء الله. وشوفوا هذا تاع الحديد، شوفوا شحال النتيجة تاع ال moule تاع الحديد عجبتني احسن من les moules تاع السيليكون. Voilà، انا je préfère les moules تاع السيليكون اللي كي تحبوا ديروا تاع الديكور هكا من الفوق زعما شونتي استعملوهم، وتاع الحديد ديروا فيهم هاد le modèle. شوفوا هذه درتها تاع ال moule silicone، وهذوك اللي كنت نوريكم من الاول تاع الحديد، يعني نتيجة واضحة. شوفوا كيفاش تفتحوا، كي يتفتحوا لكم عرفوا باللي les madeleines تاعكم ناجحين، وصدقوني بنان بزاف واحسن مليون مرة من تاع الزنقة. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون عجبكم، خفيف ظريف وتكونوا حبيتوه. ما تنساوش ديروا لي j'aime اذا حبيتو bien sûr، على الاقل على التعب اللي نديرو في ال montage et tout. شوفوا كيفاش جات لداخل، جات مفخفخه، جات لو كان تشوفوا كاين حبات واحد اخرين كي كليناهم جاو كامل متقوبين من الداخل، يعني جا بزاف هشيش. شوفوا خفيف كيما l'éponge. يلا نتلاقاو في فيديو اخر، مع السلامة. مع السلامة.